بسم الله على بركة الله. أحبابي، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. أتمنى أن تكونوا بخير وعلى خير وبصحة جيدة يا رب. وكل من داخل بهذا الفيديو بغرض الشفاء، أسأل الله العظيم رب العرش العظيم أن يشفيكم بحول الله وقوته. فقط رفعوا أيديكم وقولوا يا رب. كيف ما كتلاحظوا هذا علاج فعال لكل من يعاني من السعال. وكيف كتلاحظوا انا غادي نقول لكم عن تجربه شخصيه الان. كيف كتلاحظوا ان الصوت ديالي او نبرات الصوت باقي باين فيها يعني انني كنت مريضه او كنت تعبانه، كنت على حده الفراش، يعني لا اقوم. كيف ما كتلاحظوا حتى في الفيديوهات كنت حطيت لكم فقط الفيديوهات المتكرره، حذفتها ورجعت حطيتها لكم. ما كنتش كنقدر نتحرك. فقط جربت هذه الوصفه المعجزه حتى لدرجه انني اقوم من السرير اعمل لي الوصفات في البيت ولا اللي كتاخذ الوقت. يعني لست مقتدره، لا استطيع، يعني لدرجه ابغى بس اي شيء سهل. لقيت قدامي شيء واحد سهل اخذته على طول. انا والزوج ديالي كنا تعبانين مرض طريحين الفراش. ما شاء الله، اقسم بالله العلي العظيم، والله انا ما اقول شاهد، يعني انا لن احلف فقط على شيء تافه. والله اني بمجرد ما اخذته، اول شيء زوجي بمجرد ما اخذه ما شاء الله حس بنشاط، حس بان كل الاعراض حق السعال والبلغم اختفت. ما شاء الله، الالم في الراس اختفى. انا شخصيا انا كنت كنعاني، كتلاحظوا الان راه الصوت كان منعدم، كنت كاتكلم هكذا، يعني ليس هناك صوت. الان ما شاء الله، يعني هذا الفيديو اللي كنعمل لكم يعني في هذه اللحظات، يعني قبل شي نص ساعه، لان كنقول لكم هذا الحدث قبل نص ساعه اللي انا عملت خديت هذه العشبه هذه قبل نصف ساعه. والله يا اخوان بمجرد ما اخذته ما شاء الله، يعني حلقي رجع ما شاء الله عادي. فقط باقي لي القليل من البلغم، يعني فقط يلا استخدمته مره واحده فقط. الراس كان الم في الراس خف بشكل مو طبيعي. انا من نوع من الناس التي تعتمد فقط على العلاجات طبيعيه. انا لا استخدم الادويه عند مرضي، انا لا استخدم ادويه ابدا. اولادي كذلك نادرا ما اعطيهم ادويه، بحكم انهم كتعرفوا اطفال صغار لن يستطيعوا يعني شرب الاشياء الطبيعيه، يعني نظرا لطعمها. كنعطيهم مرات كنضطر انني نعطيهم ادويه الصيدليه. فما شاء الله كنقول لكم شيء اللي خلاني انني نقوم وانا يعني بقى يعني ما استصحتش يعني ديك الصحه. ولكن نظرا شفت المفاجاه العظيمه خلاتني انني نعمل لكم فيديو في هذه الاثناء وفي هذه اللحظات. وحتى الكحه، يعني كانت تعرفون الناس اللي عندهم البلغم والكحه كتكون معاه. فانا جاتني طبعا انفلونزا قويه، يعني كنت يعني يدوب انني خديت اللقاح الجرعه الثانيه. فتعرفون ان اللقاح ما كيبغيش ان الانسان يكون يتعب او لا تجي انفلونزا او اي مرض، لانه كيتعب بزياده. لان عند اخذ اللقاح طبعا المناعه كتضعف، يعني الى ان تمر طبعا اسبوع ولا اسبوعين كتقوى وكيبدا الجسم كينتج يعني مضادات او اجسام مضاده. فهمتوني؟ يعني انا كنت كنحس بالتعب في شيء في الحلق، ولكن يعني خديت اللقاح لان كانت عندي موعد، خديت اللقاح الجرعه الثانيه. فمن بعد هيك تعرفوا كتضعف المناعه فزادت عليا الاعراض. فهذه كانت فقط عدوى يعني فيروسيه، انفلونزا موسميه. فما شاء الله الحمد لله عرفتوا كنعمل لكم هذا الفيديو وانا فرحانه والله العظيم. كتعرفوا الناس اللي عندها اطفال واللي عندها كتكون يعني مره يعني لا يجب عليها ان تتعب صراحه، ما كيصلحش ان التعب حنا خصوصا الامهات. لكي لا اطيل عليكم اكثر فقط اعطيتكم يعني واجهه. العشبه هي القسط الهندي. ما شاء الله راه مذكور في القران وذكر الرسول عليه الصلاه والسلام انها علاج لذات الجنب. ذات الجنب هي امراض الجهاز التنفسي وكل ما يتعلق بالصدر. ستلاحظون انني كنت عملت لكم فيديو عليه على هذا المرض الحديث اللي كنعانيو منه، هذا العالمي بدون ذكر اسمه لكي لا يتوقف لي الفيديو. فكنت عملت لكم وصفه ديال هذاك الشخص اللي تعالج، بغض النظر طبعا على الوصفه الام اللي هي الليمون والقرنفل، هذه كتعادلها ما شاء الله، اللي هي القسط الهندي. الناس اللي كيعانيو من هذاك المرض يعملوا فقط ملعقه صغيره او ربع ملعقه صغيره، عفوا ربع ملعقه صغيره من القسط الهندي مع عسل، ياخذوه 3 مرات في اليوم. وغادي ترحموا لي على والديا، ما شاء الله وصفه ممتازه هي، وبالاضافه لوصفه الليمون والقرنفل لديك الاخت الجزائريه اللي كانت وضعت، الله يذكرها برحمه الله. فكيف ما قلت لكم خديت انا، طبعا الطريقه كتختلف، ولكن الطريقه الاصح هو انكم تاخذوا يعني نصف ملعقه صغيره توضعوها في كاس من الماء وتشربوها. هذه احسن طريقه اللي عمل الزوج ديالي هو الاول. انا ما قدرتش، عملتها انني اخذت بهذا الشكل. ها انتم انا عملتها بنفس الطريقه هاي، اخذت بهذه الكميه فقط بالاصابع
هكذا، وعملتها في الها يعني جوه الفم، وشربت عليها الماء مباشره، لانني صراحه انا لا يعني بالمره يعني ما كنستحملش هذا الطعم القسط الهندي صراحه. نتوما من الاحسن تعملوها بالطريقه اللي عملها زوجي، هو انكم تعملوها في الماء وتشربوها، تكون افضل بكثير. الا ما قدرتوش تعملوها فقط بهذه الطريقه، وحتى الاطفال كتصلح لهم بنفس الطريقه، تعملوها اليوم تعطيهم، لانها كتصلح حتى لعلاج الاطفال القسط الهندي لا مشكله. فكيف ما ذكرت لكم غادي تلاحظوا انا يلا عملتها مره واحده، يعني لم اكررها، فقط مره واحده يا اخوان والله العظيم. يعني لي نص ساعه الان عملتها، قلت لن اتردد في عمل لكم هذا الفيديو. سعال، زكام، عطس، انفلونزا، وجع في الراس، اي شيء عنده خصوصا احنا مقبلين كذلك على فصل الشتاء، فكتكثر هاد الاعراض، الكحه ونزلات البرد، فحتى الصدر يعني ممتازه جدا. جربوها وردوا عليا، يعني من اول مره غتستخدموها، لكن نتوما غادي تعملوها المره الثانيه والثالثه، يعني 3 المرات في اليوم. غادي تحسوا نفسكم ما شاء الله رجعتوا احسن من اول. ولا تنسوني من دعائكم. وفقط هذه هي الوصفه. بالنسبه في الماء غادي تعملوا بنفس المقدار اللي ذكرت لكم، فقط باطراف الاصابع هكذا، وتعملوها وتلفوها هكذا باي شيء، المهم بالطريقه العاديه كنا كنشربوا الشاي، يعني بطريقه الشاي. وبالنسبه للناس الثاني اللي كيعانيوا من المرض الثاني اللي ذكرت لكم، غادي يعملوه مع العسل، وبامكانكم تشربوه حتى بنفس الطريقه. والله انه دواء ما شاء الله شافي، يعني فاجأني صراحه. انا بحكم اني ما قدرتش نعمل الليمون والقرنفل، يعني اضل يعني استسمح منكم على هذه اللغه. المهم لكي يفهم الجميع انني واقفه ما كنقدرش نوقف، قلت لكم فقط عملته ما شاء الله استصحيت ما شاء الله. باقي عندي قليل من يعني الصوت متغير قليلا كيف ما كتلاحظوا، ولكن راه تغير 100 يعني 180 درجه تغيرت على اللي كنت، يعني فقط هذا في نص ساعه، فما بالك لو عدتوه المره الثانيه والثالثه. فرجاء منكم بلغوا به اي مريض يتالم في صمت، واي مريض واي واحد كتعرفوا الان احنا مقبلين على فصل الشتاء، الناس كثير، الاطفال كلهم اعطيهم فقط القسط الهندي يكون مطحون بهذا الشكل. هانتم انا عاملاه فقط في قاروره صغيره وكنستخدمه، يعني ما شاء الله لقيت عليه نتائج. انا يا ريت لو اطفالي كانوا يقدروا ياخذوا القسط الهندي. فقط مره واحده كان ابني كان كيعاني من كذلك نزله البرد، وعملت ليه ما شاء الله الصبح كان شيئا لم يكن ما شاء الله. ولكن الاطفال الصغار في كلتا الحالتين ما كيحبوش ياكلوا هاد الاشياء، فقط نحاولوا معاهم نحللهم بالعسل لكي يستطيعوا بلعه. استودعتكم الله الذي لا تضيع ودائعه. ما تخليش المعلومات توقف عندك، رجاء نشروها فقط شفويا، لا داعي لنشر الفيديو، فقط اخبروا بها الناس لعلها تكون صدقه جاريه عليك وعلي. استودعتكم الله الذي لا تضيع ودائعه، ومع السلامه. ما تنسوش لايك طبعا.